السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم يا مشاهدين الكرام؟ اليوم أنا جبت لك الفيديو بالخصوص الطابعة إبسن إنكتنك، الموديل نمبر حقها L3360. وفي مشكلة بالطابعة هذه، لو تشوفها في الشاشة مكتوب لوحات الحبر تحتاج إلى صيانة، اتصل بشركة إبسن. بقول لك الحين اللي في خلف الطابعة هنا المستوى الحبر، لوحات الحبر هذه في ذاكرة حقها مليان، يعني استخدمها 100%. هذا اليوم أنا راح أشرح لك كيف طريقة تصفي الصفر الذاكرة، وراح تستخدمها طابعة مرة تانية بشكل عام. لو أنا بلف الكاميرا حقي وبشوف لو أنا شغل هذه طابعة، أنا أضغط يمين عليه، روح تفصيلات الطابعة، الصيانة، هذه الخيار اسمه صيانة، تضغط هنا Epson Status Monitor. شوف هذه هنا برضو أطلع الرسالة الجارية البحث الحين، وشوف هنا ايش الرسالة حق الخطأ في الطابعة. طيب هذه طالعة هنا الكلام في service required، يعني يحتاج صيانة. inkpad is at the end of its service life، يعني مستوى الحبر منتهي. طيب كيف نظبطها يا اخوان؟ سكر هذه الرسالة. اول شيء افتح موقع انترنت، وانا احط لك الرابط هذه بالديسكريبشن، تفصيل حق الفيديو. تنزلها برنامج من داونلود ويك ريسيت يوتيليتي فور ويندوز، تضغط عليه هذه اللي اول واحد، اوكي، وحمل برنامج وعمل تثبيت. تمام، بعد ما عمل تثبيت وعندي مثبت جاهز. افتح البرنامج بعد ما عمل تثبيت يا اخوان. هذا البرنامج يطلع بالشكل هذه. هذه الطابعة محددها من اول. اضغط هنا read waste counter، يقول 100% the counter has reached its limit and need to be reset. 100% استخدامها. اضغط هنا المربع اللي جنبها بالانجليزي مكتوب reset waste counter، تضغطها هنا. تمام، اضغط هنا reset. بعدين هو طالب منك الكي كود. لو تشتريها اتوقع تلقاها ب10 يورو ولا 11 يورو. لو تبغى تستخدمها بدون ما تدفع فلوس، تضغط تكتب هنا الكلمة اسمها TRIAL. شوف الكلمة هذه، انا اكبر شوي عشان نشوف. هذه ترايل يعني تجربة، بصفي لك مستوى الحبر إلى 80%، يعني 20% بصفي لك. كلمة هذه تذكرها TRIAL بالكيبورد، TRIAL. اوكي، ترايل، تكتبها ترايل، تعمل اوكي. هنا هذه رسالة، هو راح يصفي لك ما إلى 80%. تضغط نعم وانتظر. هو الحين ماشي قد الخطوة هذه. شوف اوكي، الحين هو يقول تمت، هذه بالانجليزي مكتوب تمت بالنجاح، بليز ترن اوف برينتر. لازم نفصل الكهرباء حق طابعة، نفصلها بالكهرباء. يعني فصلت الحين، ماشي. هنا برضه اختفى الشاشة اللي طلع قبل شوية. الحين انا شبك كهرباء مرة تانية عشان نشوف هل في خطأ موجود ولا لا. شغل الطابعة، جاري التشغيل. انتظر. اوكي، شوف يا اخوان، ما في خطأ الحين. ER11 خطأ ما في. اوكي، انا بيجي هنا بالكمبيوتر عشان اعطيه امر طباعة، اتأكدها هل طابعة شغال كويس ولا لا. اضغط خصائص وصفحة اختبار print stage. الحين يقول ايش؟ تم اعلان الطباعة، تحقق من مستوى الحبر بالنظام. طيب اعطيه فرصة شوية الين كمل العملية. وهنا نشوف الجودة حق طباعة. تدخل برا هذه عشان اخرج الورق. طيب شوف الجودة يا اخوان الكرام. طيب
شوف ملون، طباعة كويس ماشي، بس في تقطيع بالأسود. كيف نظبط هذه تقطيع؟ تخش هنا الدوت كلوز هذه، مرة ثانية بشوف ظبط عن طريق كمبيوتر، تضغط يمين على طابعتك وتضغط تفصيلات الطابعة، تضغط على تفصيلات الطابعة بتطلع المربع هذه، نروح لطالة اختيار الصيانة، بالعربي مكتوب عندك صيانة، بالانجليزي maintenance، تضغط على الصيانة. بعدين هنا ثلاثة خيارات، انتبه شوف العلامة هذه، بالعربي ما ادري ايش المعنى هذا، باور كلينينج، تنظيف كهربائي، اتوقع تنظيف كهربائي، تضغط على تنظيف كهربائي وبعدين تضغط التالي next. هنا يقول عندك فيه هبر موجود، هل في الخزانة؟ نحن نقول ايوه فيه هبر. بعد كده يقول هو لو تعمل العملية هذه ما راح تبدأ مرة ثانية إلين انتظر 12 ساعة، تضغط هنا برضه علامة yes، علامة صح، تضغط next، بعدين تعمل start ماشي. هذا عملية ممكن يستغرق، يقول power cleaning cannot be completed, your printer may not have enough ink. يقول عندك أحبار ما في موجود في الخزان، لكن عندنا حبر موجود. شوف هذه، نقول هنا لازم تضغط اوكي. يقول قد تكون الكمية الحبر غير كافية للتشغيل بشكل سليم، حددت عدد عين، اضغط اوكي. لكن بشوف في طريقة ترى هنا هنا برضو لو تشوف الاعدادات الصيانة، هذا الصيانة، تضغط اوكي، تحقق من التنظيف إذا تغير مستوى الحبر، محاذاة راس، تنظيف راس طباعة، تنظيف راس طباعة. بس هنا أبغى تنظيف إلكتروني. خلينا نبدأ مرة ثانية من الكمبيوتر نشوف. next، نضغط next start. طيب هو لازم صفي الحبر، يقول حبر عندك ما في لكن حبر فيه. أنا إيش سوي؟ أدخل مرة ثانية البرنامج بيكري ست، من هنا بشوف لو في خيار حق ink charge. طيب هنا عمل تنظيف راس، من هنا حدد strong cleaning head cleaning، أضغط yes. خلاص أنا بدأت عن طريق برنامج بيكري ست. هذا عملية شوف ممكن يستغرق وقت شوية، انتظر لين نكمل العملية وهنا أشوف هذا ماشي. بعد ما أخلص العملية هذه وهنا نجرب الطباعة. خلاص يا اخوان تمت تنظيف الراس ماشي، وهنا برضو ما في رسالة. انا اتيل هنا مر طباعة عشان اتأكد منها جودة الطباعة سمسم اول ولا يختلف. لأن هنا عملت تنظيف راس، صفحة اختبار، صفحة اختبار القديمة. شوف هذه في تقطيع عندك، لون اسود في تقطيع. اعطيت امر يقول هنا تتعين دب الان. يقول هبر اسود ما في، هبر اسود فيه هنا. طيب ايش نسوي الحين؟ انا اسوي لك اعادة تعيين الهبر، اشرح طريقة كيف تعمل اعادة تعيين الهبر. خلينا نخلص هذه. طيب تخش هنا اعدادات صيانة، اعدادات اعضاء صيانة، تحقق من تنظيف راس، تنظيف خفار، محاذاة الراس، اعادة تعيين مستوى الهبر، اضغط موافق، ابدأ هنا اوكي اوكي. كله لما انا اعمل زر هذه اسوي حدد كله واعمل تعيين مستوى الهبر،
نضغط اوكي. خلاص هنا ارجعها وهنا هذه أما الطباعة مرة ثانية. طيب هذا هو الطباعة. طيب يا اخوان شوف هذه اللي كان قبل ما عمل نظافة كان في تغطية هنا والحين ما في تغطية، اسود وملون كله ثيرين كويس. هذه الطريقة الحق تنظيف الراس وبخر الخطأ من هنا اللي يجي E11. تمام. لو في عندك اي سؤال بالخصوص الطابعة L3160 ترسلنا بالكومنتس هنعطي جواب ان شاء الله. وشكرا للمشاهدة وبالتوفيق للجميع، مع السلامة.